السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات المستوى الثالثة إعدادي المسلك الدولي. في هاد لا سيونس إن شاء الله بيان دون سيت فيديو غادي نعطيكم الكوريكسيون ديال واحد ليكزامان ريجيونال اي بارمي لي زيكزامان ريجيونال اللي تنشك فيهم انهم يتحطوا بحالهم في سيت اني 2021. داكور. دونك en fait هاد l'examen je le trouve par internet, mais vraiment regarde les questions qui me font l'examen, il me plaît beaucoup et voilà. Donc pour cela je partage cet examen avec mes chers élèves et ونتمنى ان شاء الله انهم يستافدوا من هذا التصحيح. فوالا دونك ليكزامان نوريه لكم في البدايه. دونك ليكزارسيس 1 فوالا نتوما كتشوفوا كاين عندنا دي زيكواسيون وكاين عندنا دي زينيكواسيون. ليكزارسيس 2 ها هو فيه تيهضر على ترانسلاسيون اي فيكتور. ليكزارسيس 5 عندنا البديه ها هي فينا كيف ما تشوفوا ليكواسيون ريدويت الكوردوني ديال الفيديو. والتتمه ديال هاد ليكزامان هي كتشوفوها هنايا، او التتمه ديال هاد ليكزارسيس 3 هي فينايا. دونك كاين عندنا فوالا حتى هنا بحال مثلا كيسيون 3 تيسولونا على ليكواسيون ريدويت ديال واحد لا دروات اللي هو ليماج دون دروات باغ اون ترانسلاسيون. هادي كيسيون مهمه خصنا نعرفوا كيفاش نجاوبوا عليها. l'exercice 4 est très important. عطينا الكونستركسيون ديال دو دروات ومن بعد يطلبوا ليا نحدد ليكواسيون ريدويت ديال واحد الدروات اللي هو ديجا تراسي. فوالا دونك من بعد يقول لي ريزودر سو سيستيم. سواء انا تيبقى عندي لو شوا دونك اما ندير ريزوليسيون الجبريك بيان غرافيك. تنقول الجبريك يعني اما الكومبينيزون لينيير ولا substitution. Et finalement كاين عندنا un problème اللي un demi. donc voilà donc هذا هو l'examen régional. donc نبداو على بركة الله باش نربحوا شويه الوقت. غادي نبدا بالexercice 1. voilà donc اللي نبغيكم الارض عليكم تركزوا عليه هو الطريقه ديال التنظيم ديال الجواب. داكوغ. donc l'exercice 1. donc شنو عندنا 1 ا واحد ا ليكواسيون الاولى واحد ا. دونك كندير 1 ا ونجي نجاوب on a 4x moins 5 égale à moins 12x plus 7. تنجي نكتب هنا اما signifie que ولا équivalent à ou bien c'est-à-dire اللي يعجبك. انا جو بريفير c'est-à-dire comme ça de façon bref. هنا puisque هذه équation de premier degré les x في واحد الجهه donc 4x moins 2x غادي نحولها للجهه الاخرى تولي plus 12x. le 7 reste ici donc pas de changement. moins 5 à l'autre côté donc c'est 5 donc je dois changer le signe. Voilà, c'est-à-dire encore une fois maintenant je fais la simplification. Ça fait 6x 7 plus 5 c'est 12 et finalement x égale à 12 sur 6 et 12 sur 6 c'est exactement 2. donc j'écris donc 2 est la solution de l'équation. ضروري هاد لا فراز نكتبوها الله يرضي عليكم. داكوغ. دونك جاوبت على ليكواسيون الاولى ما كاينش مشكل. داكوغ. ندوزو ليكواسيون الثانيه 1 بي. تنجي نكتب 1 بي. ديما نرد البال الترقيم ديال الاسئله راه لي تري امبورطون. انا شنو عندي هنايا عندي 3x moins racine 2 facteur 2021 moins x égale 0. شنو تيبان عندنا هنا برودوي تيساوي 0. ملي تيكون عندنا برودوي كيساوي 0 انا الامور سهله كندير الفاكتور الاول تيساوي 0 c'est-à-dire غادي ندير 3x moins racine 2 égale 0 ou 2021 moins x égale 0. c'est-à-dire encore une fois 3x radis moins racine 2 à l'autre côté il devient racine 2 ou
2021 نحولوها للجهة الأخرى تولي موان إكس إيكال موان 20 2021. إكس إيكال racine 2 sur 3. و هنا جو ملتيبلي بار موان زا باش نحيد هاد الموان نضرب هنا في ناقص واحد وهنا في ناقص واحد. دونك الغاست إكس إيكال 2021. دونك في الآخر شنو تنجي نكتب هنايا سالينا. دونك شنو نقول دونك racine 2 sur 3 et 2021 sont les solutions de l'équation. Ou bien, نقدر ندير phrase واحدة أخرى نقول alors l'équation admet deux solutions racine 2 sur 3 et 2021 بحال ما كاينش مشكل هنايا. داكوغ غادي نمشيو عاوتاني واحد ليكواسيون واحدة أخرى سي ها هي فين هي. دونك شنو نجي نكتب 1 سي اون ا غادي نكتب ليكواسيون اللي هي x plus racine 3 le tout au carré égale x plus racine 3. مزيان هادي ايكواسيون دو دوزيام دوغري لان ولا درت ديفلوبمون هنا غادي نلقاو واحد الطيرم فيه x au carré. داكوغ هو اللي عنده البلو غون اكسبوزون. غنجي نكتب هنا سيتادير بالنسبه لي زيكواسيون دو دوزيام دوغري سي ميو انني هاد الكوتي هذا الطرف اللي كاين ادروات خص يبقى فيه زيرو. دونك خصني نحول هادشي كامل للجهه اش تولي عندي x بلس راسين 3 لو تو كاري. هنا سوا نحول شاك طيرم بحال هنا x نحولها تولي موان x و راسين 3 نحولها تولي موان راسين 3. داكوغ او بيان لا لاحظت مزيان كيبان لي هاد x بلس راسين 3 كاينه هنا وكاينه حتى هنايا. دونك ممكن ابخي ملي غادي نحول هاد الجهه لهاد الجهه تولي عندنا فاكتور كومون هو x بلس راسين 3. دونك شنو ندير نقدر هاد ليكسبرسيون كلها الا بغيت نحولها كامله نقدر نكتبها بهاد الشكل موان وندير هاك حتى هادي صحاح. او بيان كاين اللي غادي يحول اكس بحال يدير موان اكس ومن بعد راسين 3 يحولها تولي موان راسين 3 ولا استعملنا الاقواس تولي هنا واحد بلس. دابا الا حيدت هاد الاقواس شنو تولي عندي موان اكس موان راسين 3 وراه داكشي اللي يبقى الا حولنا اكس لهاد الجهه موان اكس وراسين 3 موان راسين 3 الا ما درناش الاقواس راه تكون موان اكس موان راسين 3. دونك هاد ليكريتور راه صحيح. داكوغ اعتبرت هذا كله طير وحولته وغيرت الاشاره ملي تنبغي نغير الاشاره وانا باغي نعتبر هذا كله طير نقدر ندير الاقواس بهذا الشكل هذا. خفتي الدوغ تخدم عادي يعني شنو غادي دير الا بغيت تخدم عادي دير هاك x بلس راسين 3 او كاري تحول x للجهه تولي موان x راسين 3 للجهه موان راسين 3 اي ابخي من بعد ملي تبغي دير القوس هنا في هاد البلاصه هادي خص ضروري تبدلها يعني اش يولي دير هاك وتبدل هاد لوسين وكتولي هي ليكريتور اللي درت انا. داكوغ تري بيان. دونك من بعد شنو تيبان ليا بان لي انا فاكتور كومون هو x بلس راسين 3. دونك سيتادير غندير x بلس راسين 3 ونفتح واحد الكروشي سي ميو هاد x بلس راسين 3 اوكا يعني فيها دوبل هاد ليكسبرسيون الي دوبلي. دونك وحده راه فاكتوريزيت بها وحده غادي تبقى ليا اللي هي x بلس راسين 3. نقدر نخلي هنا اقواس داكوغ يعني هاد الاقواس نخليهم موان هنا راه بحال عندنا ان في هاد البلاصه هادي يعني ملي تفاكتوريزي ب x بلس راسين 3 اللي كاين هنا وهنا هاد البلاصه يبقى فيها ان هاهي فين هي ايكال زيرو. من بعد شنو غندير نحيد هاد الاقواس اللي كاين لداخل ما كاينش تاثير ملي نحيد الاقواس حتى حاجه ما تبدلش تولي عندي x بلس راسين 3. داكوغ فاكتور هاد لي كروشي نقدر نرجعهم بارونتيز ونحيد هاد لي بارونتيز اللي كاينين لداخل تولي x بلس راسين 3 موان 1 ايكال زيرو. هنا برودوي كيساوي زيرو هنا ديما مقدرش نسامبليفيها. داكوغ دونك برودوي كيساوي زيرو الفاكتور الاول كيساوي زيرو x بلس راسين 3 ايكال زيرو و x بلس راسين 3 موان 1 ايكال زيرو. سيتادير x ايكال موان راسين 3 لان حولنا الجهه الاخرى و x ايكال راسين 3 الجهه الاخرى تولي موان راسين 3 و موان 1 الجهه الاخرى تولي بلس 1. دونك هنا شنو نكتب موان راسين 3 et moins racine 3 plus 1 sont les solutions de l'équation. D'accord? Très bien. غادي ندوزو عاوتاني D. شنو عندنا هنايا exercice او pardon 1D. Donc في 1D شنو نجي نكتب on a عندي x moins 3 sur 2 moins x moins 1 sur 3
3 égale à x. C'est-à-dire ندير توحد المقام واحد هو 6 دونك هنا نضرب لتحت هنا في 3 باش تولي 6 وحتى الفوق نضرب في 3 تولي هاك 3 فاكتور x موان 3. هنا باش تولي 6 نضرب فوا 2 والفوق حتاني فوا 2 x موان 1. وباش تولي هنا عندنا x sur 1 باش تولي 6 نضرب لتحت في 6 والفوق في 6 تولي 6x sur 6. ملي تيولي عندي ميم دينوميناتور تنحيدو دوك لي دينوميناتور ونكتبو غير داكشي اللي كاين الفوق. شنو نجي نكتب 3 facteur x moins 3 moins 2 facteur x moins 1 égale à 6x. Et après, regardez, 3 fois x c'est 3x, 3 fois moins 3 c'est moins 9, moins 2 fois x c'est moins 2x, et moins 2 fois moins 1 c'est plus 2 égale à 6x. Je simplifie 3x moins 2x, il y a x, d'accord? Au moins 9 plus 2 c'est moins 7 égale à 6x. Je mets les x fait g, ou l'adad fait g, donc tous les x moins 6x égale à 7. يعني moins 5x égale à 7. يعني x égale à 7 sur moins 5. وهاد moins نطلع الفوق تولي x égale moins 7 sur 5. ونجي نكتب donc moins 7 sur 5 est la solution de l'équation. D'accord, نكتب هنا هاد la phrase ما ننساش. Je passe à la deuxième question. Je vais atteindre la deuxième question. Résoudre une équation et représenter les solutions. On a 2e. Question 2e. On a 2e comme ça. D'accord. On a l'équation. On a racine de x moins 3 supérieur ou égal à x plus 1. La racine réelle est 2. D'accord? Donc, je vais vous dire une équation de premier degré. Les x fait g, la date fait g. C'est-à-dire, donc, je vais vous racine de x moins x supérieur ou égal à 1 plus 3. Moins 3 g à la phrase ou 3. C'est-à-dire, هنايا باش نسامبليفي ما يمكنش ليا انا نسامبليفي. داكوغ لا سول فاصون باش تبقى اكس تبان ليا مره واحده ندير الفاكتوريزاسيون. اش غتولي راسين 2 موان هنا راه بحال عندنا 1 اكس موان زا فاكتور اكس يعني الفاكتور كومان هنا هو اكس supérieur égal à 1 plus 3 donc c'est 4. et par la suite تولي اكس تبقى هنايا ونرجع الاخرى تولي 4 مقسوم على هادشي كامل. المشكل ملي غادي نقسم على غاسين 2 موان 1 خصني نتحقق من هادشي واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. الا كان بوزيتيف خاص هاد لو سامبول ما غاديش يتبدل. الا كان هادشي نيجاتيف خاصو سامبول يتبدل. نتوما الله يرضي عليكم بيسكو انه عندكم الحق في الكالكولاتريس في ليكزام ريجونال ساهله هادي باش نتحققوا واش هادي كبر من غاسين 2 واش كبر من واحد ولا لا. نكومباريغا راسين 2 و 1 كاين اللي غادي يجاوب بسرعه ما يلقاش مشكل يرفع لي 2 او كاري ويلقى الجواب. اللي ما تعرفش يكومباري وما عارفش كيفاش يحدد هذه واش بوزيتيف ولا نيجاتيف يستعمل غير الكالكولاتريس. غادي يكتب غاسين 2 والغاسين تكون غير على 2 موان 1 ويدير ايكال. ملي يدير ايكال تخرج لي الريزولتا اما بوزيتيف ولا نيجاتيف. خرجت لك بوزيتيف هذا السامبل غادي يبقى، خرجت نيجاتيف هذا السامبل غادي يتبدل. هنا الا استعملت الكالكولاتريس هذه غتلقايها الريزولتا تلقاوها بوزيتيف دونك هذا السامبل تيبقى هو. داكوغ شنو تنجي نكتب هنا كوم فراز خصنا نكونوا حافظين هاد الفراز. هنا بلا ما تحيدوا الغاسين مقام تخلوها غير كوم سا. هاد ليكسبرسيون ما نقدروش نسامبليفيوها نخلوها هكا. دونك شنو نكتب دونك tous les nombres réels supérieurs ou égaux à quoi? À 4 sur racine 2 moins 1 sont les solutions de l'inéquation. بالنسبة للريبريزونطاسيون ملي تيقول لي représenter sur un axe bien sur une droite graduée c'est réel de nombre اسمو 4 sur racine 2 moins 1. كاين اللي تيقول لك ضروري دير زيرو. هنا ماشي بالضروره. داكوغ الاعداد اللي هي كبر من 4 sur racine 2 moins 1 ديما تتكون
اللي تتكون سوبيريور ديما تتكون ا دروات انفيريور ا غوش، يعني الاعداد هنا تتكون كلاسي دو فاسون كرواسونت. دونك بويسكو حنا لي نومبر سوبيريور دونك كنمشي نلون هاد البلاصه هادي. ملي تتكون عندي ايكال كروشي تتكون فيغ لا بارتي كولوري، يعني لونت هاد الجهه كروشي تكون جيت هاد الجهه. كون كانت عندي ستريكت كروشي تكون في الجهه الاخرى. وهنا ما ننساش هاد التسام هذا. داكوغ سي تيرميني بوغ سيت كيسيون. غادي نمشيو لحاجه اخرى عاوتاني. فوالا بالنسبه ل اف دو ميم فاسون هنا شنو غادي ندير، نخدموها ماشي مشكل. دونك دو اف اون عندنا 2 facteur x plus 3 supérieur strictement à 3 facteur 2x moins 4, c'est-à-dire نشر هنايا donc 2 fois x c'est 2x, 2 fois 3 donc c'est 6, supérieur 3 fois 2x donc c'est 6x, 3 fois moins 4 c'est moins 12, c'est-à-dire هنايا les x نجيبهم في جهة donc 12x moins 6x supérieur à moins 12 plus moins 6, au 2x moins 6x c'est moins 4x, moins 12 moins 6 c'est moins 18, alors x هنايا والجهة الأخرى moins 18 sur moins 4 اللي هو nombre négatif, donc هاد لو سامبل خصو يتبدل هنايا، j'ai divisé par un nombre négatif. x inférieur moins يمشي مع moins و 18 sur 4 نقدرو نختزلوها، واحد 2 تمشي مع 2 تبقى ليا 9 sur 2. Donc, quand j'écris donc tous les nombres réels inférieurs strictement à 9 sur 2 sont les solutions de l'inéquation. كنمشي ناخد مسطرة نرسم واحد الخط وفي الوسط ندير 9 sur 2، هاد العدد اللي كاين 9 sur 2. لا داير باش نقسمو، العدد اللي هي انفيريور غتكون اغوش، سوبيريور تكون ادروات. دونك لون هاد الجهة هادي كنشوف الكروشي كيفين غادي تكون عندنا هنا ستريكت، الكروشي تتكون في الجهة الاخرى، تكون معاكسة مع البارتي اللي هي لونت هاد الجهة، الكروشي في الجهة الاخرى لانه عندي هنايا ستريكت معنديش ايكال. صافي دونك سي فيني بوغ cet exercice. Voilà, donc je passe à l'exercice 3. L'exercice 3 نقدروا نديروه هنايا غير باش نستغل تربيعات ما حداياش شي مسطره ولا شي حاجه، دونك نحاول ندير داكشي بسرعه. مي نتوما الله يرضي عليكم اللي ننصحكم في الجيومتري هو انا الادوات ديالكم تكون كلها معكم، داكوغ، يكون ليكير الرابورتور الكومبا كلشي يكون، وهداك الخاقل تكون هي هذيك مقاده مزيان، داكوغ. وبالنسبه للقلم الرصاص خاصو الله يرضي عليكم يكون منجور مزيان، داكوغ، غير باش نكونوا متفقين. دونك غنمشي ليكزارسيس 2. قال لي soit ABC un triangle rectangle en B tel que BC égale à 2 fois AB. دونك كنمشي ناخذ واحد لونغل ضوا، واحد لونغل ضوا تكون واحد الزاويه قائمه هنايا، دونك تريونغل ريكتانغل اون بي، وقال لي بي سي دوبل ديال ا بي. دونك الا افترضت مثلا هنا ا بي سي فين غادي تكون؟ غادي تكون فوالا هنا، شوف بي سي كتساوي دوبل ديال ا بي، تري كلير ياك؟ فوالا ناخذ المسطره ديالي ترسم حد فوالا. دونك ها ا بي سي تتبان ليا تري كلير ان بي سي راه هي الدوبل ديال ا بي، داكوغ. يعني اللي جيت نشوف هنا هاد القطعه وهادي وهادي راهم متساويين، تري بيان. اي قال لي هو الميليو ديال بي سي، اي الميليو ديال بي سي، يعني هنا في هاد البلاصه كاين عندنا اي، فوالا حنا رسمناه، تري بيان. انا دابا ترسم لانه درت واحد ما غاديش نقول خطا، مي انا بديت كنرسم في المعطيات ونسيت، لانه خاصني
En fait, نمشي نقرا بعدا la question. Construire une figure qui vérifie les données. Donc أنا راه في الطريق الصحيح. وهوزمون أنا بديت نرسم وهما طالبين الرسم. دونك كنجي نكتب لا فيغور. كاع داكشي اللي فيه لي دوني خصو يكون هنايا في الفيغور. دونك رسمت المثلث ها هو فين هو، احترمت هاد الشرط بي سي كتساوي دوبل ديال ا بي اي ميليو. دونك هداك الشيء عندنا مزيان. On considère la translation T qui transforme le point B au point I. Ça veut dire la translation du vecteur BI. مزيان. دونك لا ترانسلاسيون دو فيكتور بي هي هادي. نقدر مثلا نشوف واش كاين شي ستيلو. فوالا نقدر مثلا الا خفتي تنسى على هاد الفيكتور، وغالبا تيعطو شي ترانسلاسيون اللي تيعطو في او التمرين اللي تيعطو في الترانسلاسيون ديما تيكونوا يهضروا غير على شي ترانسلاسيون وحده، يعني ما تيخدموش بزاف ديال لي فيكتور في الترانسلاسيون. اذا هنا قال لي الترانسلاسيون كي ترانسفورم بي اون اي، كنشوف هي لا ترانسلاسيون دو فيكتور بي. نقدر نلونها انا بلون مغاير الا بغيت. داكوغ، انا درتها غير بالاحمر باش تبان لكم. ما بغيتيش تخليها غير انت رد البال. انا ملي تنشوف لو سونس ديال هاد الترانسلاسيون تنعرف انه الا طلب مني رسمت شي ايماج بهاد الترانسلاسيون غتكون ليماج ادروات. داكوغ، كنشوف لو سونس فين غادي. قال لي سوا كا ليماج ديال ا بار لا ترانسلاسيون تي. كا هي ليماج ديال ا بار لا ترانسلاسيون دو فيكتور بي بي. هنا هاد كارت غتكون شنو هي لو كاتريام سومي ديال واحد البارالوغرام بي اي. دونك اكا تكون هنا. دونك الا استعملنا البركار ديالنا القومبا مزيان نلقاوها هنا في هاد البلاصه هادي، بحيث هادي لا لونغور تتساوي هادي، يعني فيكتور ا كتساوي بي. اذا كا راه هي ليماج ديال ا بار لا ترانسلاسيون دو فيكتور بي. تري بيان، هادشي تعرفوا لي ما تبقاوش فيه مشكل. انا غير باش ما نضيعش وقت. كيسيون 2. دونك انا درت الكيسيون الاولى دونك ساليت. كيسيون 2، كيل ليماج دو بوين اي بار لا ترانسلاسيون تي. بغينا نعرفوا ليماج ديال اي راه هي سي. خصنا نقول علاش. فوالا علاش، لان اي راه هي ميليو ديال بي سي. دونك شنو نقدر نجي نكتب هنايا. اون voilà, et le milieu de BC. Donc, BI, je te dis oui, ici, d'accord? Mais j'ai un vecteur B qui est ici, ça veut dire que c'est l'image I par la translation du vecteur B. Donc, c'est-à-dire, c'est l'image c'est l'image de I par la translation T liée de vecteur B. Donc on va translation T ou T عاطينا لي T راه هي translation de vecteur B. الو، وعليكم السلام. الحمد لله. سي نعيم هذا واخي، ولقيتيني جالس نقعد في واحد الفيديو. لا غير درت معاهم واحد الامتحان هذوك داك بغيت نصيفط لهم الكوريكسيون، قلت لهم غنلوحها لكم في لاشين تفرجوا فيها وصافي. ماشي مشكل، يا كلشي بخير بعدا. والله الا بخير الحمد لله. مور العصر. اييه. واش الجريه ولا ماتش؟ لا مرحبا، موجود. يلا تبارك الله عليك. يلا غدا ان شاء الله. يلا يلا الله يحفظك. يلا شكرا. دونك جو دوموند باردون. دونك غنكملو الفيديو، ما غاديش نتوقف. فوالا دونك فين وصلنا. C'est-à-dire c'est l'image de I par la translation T, la translation T de vecteur B. Très bien.
Voilà, donc là j'ai justifié la réponse, donc tout est clair. Troisième question. Détermine l'image de la droite BC par la translation T. Voilà, هنا قال لي حدد لي l'image ديال BC par la translation T اللي هي دو فيكتور BA. حنا ملي تكون عندنا واحد الدروات تنبغيو نرسمو ليماج ديالو تناخدو دو بوان في لا دروات تنرسمو لي زيماج ديالو. يعني ليماج ديال بي راه هي اي و ليماج ديال سي نلقاو شي بوان كاين هنايا، وبالتالي ليماج ديال بي سي غادي يكون هو هداك لا دروات اللي غيدوز من اي ومن هاد بوان، يعني هو لا دروات بي سي. حنا عندنا هادي واحد الكا بارتيكولي هادي ملي تكون عندنا فيكتور دو ترانسلاسيون سور لا دروات اللي حنا تنقلبوا على ليماج ديالو بها الترانسلاسيون، ولا تتكون مثلا فيكتور دو ترانسلاسيون باغالي مع داك لا دروات اللي حنا تنقلبوا على ليماج ديالو، تتكون ديما ليماج ديال لا دروات هو الوي ميم. تخيل معايا عندك مثلا واحد، نعطيك واحد الكا اخرى بحال هادي، فيكتور دايره هاك وعندنا واحد الدروات دايره هاك، وقلت لك انا حدد لي ليماج ديال هاد الدروات باغ ترانسلاسيون باغ لا ترانسلاسيون دو سيت فيكتور، هاد فيكتور هادي غيكون لا دروات هذا ليماج ديالو هو الوي ميم. داكوغ، لان ملي تاخد دو بوين ترسم لي زيماج ديالهم غتلقاهم سور هاد لا دروات. اذا هذا واحد الكا بارتيكولي نعقل عليها كتعطى في بعض الاحيان في الامتحان، دونك مابقاش مشكل. دونك هنا كيفاش غادي نجاوب هنا؟ on a B اللي هي الفيكتور دو ترانسلاسيون sur la droite BC. D'accord? Donc, l'image de BC, l'image de BC par la translation T de vecteur BE et BC lui-même, et BC lui-même. Donc, شنو اللي جيستيفي هادي هو هادي اللي كتبت انا هنايا. انني قلت فيكتور بي اي سور لا دروات بي سي اللي حنا باغي نقلبوها ليماج ديالو. دونك كوم سا لا ريبونس راه تكون كلير وما تيكونش فيها اشكال. نمشيو للكاتريام كيسيون. D'accord, voilà. Donc je répète, la réponse. On a vecteur B sur la droite BC. Donc image de BC, il y a la droite BC, par la translation T de vecteur BI et BC lui-même. Autant qu'on s'arrête. Donc, بالنسبة la quatrième question. شنو عندنا في الquatrième question؟ قال لي يعطيني l'image ديال أو يعطيني la mesure ديال I كاسي. فين I كاسي؟ ها إلا جيت نرسم I كاسي نرسمو هنايا، يعني قال لي أعطيني ليماج ديال هاد لونغ. وسمحوا لي بزاف على الكونستركسيون اللي تندير غير بيديا، نتوما راه ضروري ديروا الله يرضي عليكم لي زانسترومون جيومتريك، يعني المسطره وداكشي هما اللي تخدموا بهم. فوالا. بالنسبه للكاتريام كيسيون كيف قلت قال لي اعطيني لا ميزور ديال هادي. ديما تيقول لي حدد ميزور ديال شي اونغل، ضروري نحاول نربط هاد الميزور. ربما تكون هاد لونغل هي ليماج ديال شي اونغل معروف الميزور ديالها. انا ملي تنشوف اي كاسي كا ليماج ديال ا، و اي ليماج ديال بي، و سي ليماج ديال اي. دونك انا الا جيت نسولكم مثلا اذا غتكون اي كاسي دونك جو ريبيت، اي قلنا هي ليماج ديال بي، و كا هي ليماج ديال ا، و سي هي ليماج ديال اي. اذا في الحقيقه اي كاسي راه هي ليماج ديال بي ا اي، بي ا اي. اذا يكونوا متساويين. و بي ا اي شحال تساوي بي ا اي؟ اون فيت راه تساوي 45 درجه. علاش؟ لان هذا سي ان تريونغل ايزوسيل ريكتونغل اون بي. هنا تكون 90 درجه، و بيسكو ايزوسيل هاد لي دو زونغل تيكونوا متساويين، كل وحده فيهم تساوي 45 درجه. اذا الا كانت هنا 45 حتى هنا تكون 45 اي سي فيني. داكوغ. دونك شنو نجي نكتب هنايا؟ اون فوالا est cassé, يعني l'angle est cassé, et l'image
et l'image de l'angle qui est l'angle. On a accepté l'angle BAI. BAI. Donc, I cassé, pardon, par la translation T lié de vecteur BI bien sûr. Donc, I cassé, شنو تساوي هاد l'angle BI. خصني نقول علاش. Car la translation conserve les mesures des angles. Les mesures des angles. D'accord? Très bien. غادي نشوف هاد بي اي شنو تتساوي ملي ترجع. Et on a ABI est un triangle rectangle et isocèle en B. C'est facile à vérifier. Facile à vérifier. rectangle راه ديجا راه عاطينو ليا rectangle. داكوغ يعني هنا راه كاينه واحد لونغل دوار. وعلاش ايزوسيل؟ لانه ديجا قالوا لي هادي راه الدوبل ديال هادي و اي ميليو، دونك هادي راه تكون تتساوي هادي. دونك نقدر نجي نكتبها كوم سا بهاد الشكل هذا. اون ا بي اي est un triangle rectangle et isocèle en B. عندنا بي راه كتساوي ب. alors donc نقدر نقول ان هاد لونغل هادي ديريكتومون بي ا اي كتساوي 45 درجة، لأنه هاد لونغل وهادي إلا كان هنا ايزوسيل اون بي، هاد لي دو زونغل هادي وهادي تيكونو متساويين و كل وحدة فيهم كتساوي 45، لأن المجموع ديال لي زونغل كاملين 90. إلا كانت هنا 45 45 90 مع 90 راه تكون 180 دوغري. داكوغ اي فوالا. دونك بي اي دو مادام بي اي كتساوي 45 درجة وحنا يلا قلنا بي اي راه كتساوي اي كاسي، دو اي كاسي راه ايكال 45 دوغري اي سي تيرميني. داكوغ. دونك بالنسبة لهاد ليكزامان انا خدمت معكم ليكزارسيس 1 و ليكزارسيس 2 على اساس في الدوزيام فيديو غادي نكمل معكم ليكزارسيس 3 et l'exercice 4. Chers élèves, merci infiniment et je vous donne rendez-vous à la prochaine vidéo, Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.